صباح الخير، اهلا وسهلا بيك في مطبخ اطبخي ووفري مع مرموره. النهارده هنعمل مع بعض الحواوشي الجميل ده زي ما حضراتكم كده شايفين. بسيط وجميل ولذيذ جدا وسهل جدا في التحضير. عايزه اقول لكم الجبنه سايحه والطعم رهيب والريحه خطيره خالص من غير طبعا عجن ولا فرد. يلا بينا نبدا مع بعض الفيديو ونشوف الحواوشي الجميل ده هنعمله مع بعض ازاي. هنبدا مع بعض. هنا معايا طاسه على النار، حاطه فيها معلقه كبيره من السمنه، ومعايا هنا 4 حبات من البصل كبار مفرومين. اول ما السمنه تسخن هنزل بالبصل. افضل اقلب في البصل لغايه ما يدبل معايا. ادي بعد ما البصله دبلت معايا هنزل ب4 حبات كبار من الفلفل مقطعاهم قطع صغيره. هفضل اقلب فيهم لغايه ما الفلفل يدبل. بعد ما الفلفل دبل معايا 3 حبات كبار من الطماطم مقطعاهم قطع صغيره بالشكل ده، هنزل بيهم. انا بحب اضيف لها طماطم بيديها طعم حلو خالص، مش كتير يعني 3 حبات من الطماطم. جربيها بالشكل ده هتعجبك قوي. بعد ما ضفت الطماطم هضيف هنا نص كيلو من اللحمه المفرومه، انا غسلاها ومصفياها من الميه كويس. هنزل بالبهارات. معايا هنا معلقه صغيره من الملح، نص معلقه صغيره من السبع بهارات، معلقه كبيره من خلطه الحواوشي بتبقى حلوه خالص وبتديها طعم جميل جدا، معلقه صغيره من الثوم البودر، ربع معلقه صغيره من الفلفل، حبه صغيره من الحبهان المطحون، رشه صغيره يعني مش كتير. بعد ما ضفت البهارات هسيبها لغايه ما تستوي على نار هاديه، وهنجهز مع بعض العيش. جهز مع بعض العيش اللي هنحشي بيه الحواوشي. هنجيب مقص هنحشيه بالعيش البلدي، بيبقى طعمه حلو خالص. اكله كده سريعه وحلوه وسهله، لو انت حابه تجربيها تبقى جميله جدا. وافتحه بالشكل ده. فتحة بسيطة مش كبيرة بالشكل ده. هفتح كمية العيش كلها زي ما وريت لحضراتكم.
بعد ما خلصت كميه العيش فتحته بالمقص بالشكل ده. هنا معايا معلقتين كبار من السمنه، ممكن انت تستبدليهم بزبده وممكن تستبدليهم بزيت. انا النهارده هعمله بالسمنه البلدي، بيديله طعم حلو خالص. يدهن كويس كده بالفرشه من بره ومن جوه. هنا معايا جبنه موتزاريلا ومعايا زيتون. هبتدي افتح العيش واحط الحشوه. هنزل بشويه من الجبنه الموتزاريلا، تديها طعم حلو خالص. حبه من الزيتون اوزعها كده في الرغيف. وهحطه على صينيه. ادي بعد ما خلصت كميه العيش وحشيتها هدخله الفرن على درجه حراره 180 الرف الوسطاني لغايه ما العيش يتحمس من فوق ومن تحت، وفي الاخر هخرجه. ادي بعد ما خلصت الحواوشي وخرجته من الفرن، اخد تحميسه على الجنبين بالشكل ده. اللي من جوه جبنه سايحه والريحه جميله جدا والطعم رهيب. جربيه ان شاء الله هيعجبكم. اسيبكم في رعايه الله. سلام.